والله شباب، شلونكم؟ شو اخباركم شباب؟ طبعا بديت بقناه منوعة وان شاء الله بيها تحشيش، مقالب، كل شيء. شباب، اللي اريده منكم بداية قناة مستمره، ان شاء الله like، متابعه، واشتراك بالقناه، زر التنبيهات، حتى يوصلكم كل شيء اول باول، ما ينقطع عليكم اي شيء، على مود يوصلكم اي منشور انشر يوصلكم شيء. شباب، هسه ما اريد اللي اريده منكم بس like ومتابعة واشتراك بالقناه، لازم شباب، لازم لازم لازم. يلا شباب، مشاهده ممتعه، let's go. قاعدين بامان الله، طخت جديدة، اسوي مقلب باخوي جود. اول فيديو. ايه يا حبيبي، بدايتنا حلوة، مقالب، تحشيش. انا قلت لكم اياها بالمقدمة. شباب، راح اسوي مقلب باخوي جود. المقلب هو انه اخوي جود يريد موبايل اسمه افينكس. هذا الموبايل نازل جديد بالسوق، عاجبه كلش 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 عاجبه، فاساس راح اجيب له الموبايل، وانا ما راح اجيب له صراحة، لان هو اول شي طلب بلاي، فوالدي جاب له بلاي، بعدين يلا طلب الجهاز، فراح اسوي بيه مقلب. خلينا نشوف، راح احقق حلمه خلال يوم واحد. راح اجيب كرتون موبايل. اخذت هذا ابن عمي، كنت اسوي مقلب جود، اجيب لك اياه. راح اجيبه، راح اخلي بداخله موبايل مكسر، راح اقول له هاي هديتك، ها، وراح اشوف شنو رد فعله. راح نشوفه يشوف الموبايل مكسر شنو رد فعله، ووراها شباب راح من راح اشوف رد فعله راح اقول له انت ما تستاهل، او راح احكي وياه حكي، وراح اقول له راح اخذ منك البلاي. بابا قال بيعوا البلاي، خذه من جود وبيعه، لان ابن عمي يريد يشتري بلاي، وجود باع اشترى بلاي. خلينا نشوف شنو بسرعة. راح اقول له والدي يقول خلينا نبيع البلاي. شباب، المقلب دمار، خليكم ويانا، مشاهدة ممتعة. يلا شباب، let's go، bye. راح يشتري هاي الكرتونة مال الموبايل، هو راح يشتري. خلينا نجهزه، نسوي بيه مقلب لين ما يروح ويجي. رايح يشتري، زين، راح صرف الوقت. هذا الموبايل شباب اللي راح شوف شوف صاير بيه شباب، تعبان، وهاي هدية مني لكم شباب. انتهى انتهى انتهى. راح اخلي كرتون، كرتون يعني جديدة باحة نابو، يعني هو طلب بلاي. تعال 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 تعال. ما اشترى. رتبها هيك، وانا صراحة صدق انا راح اسوي مقلب. هاي الكرتون شوفوه، خلينا نشوف شنو رد فعل يشوف هذا المقلب. تعال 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 تعال. جود اشترى وجاب، هسه بابا شباب، هسه مقلب جود، خاف كل شي كل تعال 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 شلون البلاي؟ تعال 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 تعال. آه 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 آه. شباب، طبعا هنا فشل المقلب، لأن جود شاف الكاميرا وعرف كل شي، بس صراحة صار عصبي لأن المقلب صار بيه كلش مو حلو.